السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب في رينو لوجان. العربية دي ركبنا قبل كده فيها شاشة، ركبنا فيها شاشة 9 بوصة. طبعا ما كانش ينفع، بس احنا ركبناها شاشة دبل بيز، استغلينا جسمها وركبناها. ودي العربية اهي من ورا. هنركب بالكاميرا، مش في الاكسدام، لا في الباب. بصوا فين؟ في الباب اهي، مكان قفل. يعني ممكن يركب في العربية دي قفل. احنا حشنا حفرنا في المكان القفل في الفبراية وركبنا الكاميرا، والكابلات معدية من جوه اهي في الباب وجوه الضفيرة اهي، من جوه في الباب اهي. شايفين معدية ازاي كابلات اهو من جوه هنا في الضفيرة، هنا مع الضفيرة، مش السلك لوحده، لا مع الضفيرة على الجنب كده على طول لغاية على السقف. تطلع السقف تمشي لغاية تروح مكان الشاشة. ده الشغل المظبوط. تمشي جوه الضفيرة عشان الباب ده مشغل، فممكن يبوظ لو هو من بره الضفيرة. يمشي مع الضفيرة لغاية الشاشة. طبعا الشاشة هي اللي كنا ركبناها قبل كده، تمام. طبعا السلك مش باين لان احنا ماشيينه في السقف، عشان قلنا نمشي السلك في السقف عشان ما فيش يبقى فيه هرس للكابل. وهذه الكاميرا اهي بعد ما ركبت، كاميرا HD ركبت مع الشاشة 9 بوصة في رينو لوجان 2009، تمام. كاميرا HD. تفصل وتشغل الكاميرا اهو كده، فصل كده اشتغلت، تمام. نقفل الباب بقى كده. بص الباب اتقفل ازاي، كأنها الكاميرا جاية في الباب بالظبط، كأن ما فيش حد ركب الكاميرا. وبعدين كان في صعوبة ان المارشليه في ناحية، لمبة المارشليه في ناحية والكاميرا راكبة في الناحية التانية. شايفين الكاميرا راكبة ازاي؟ شياكة. كاميرا في رينو لوجان. احنا قفلنا الباب كده كأن الكاميرا جاية في العربية بالظبط. تقفل الباب، تبص على الكاميرا كأنها جاية في العربية اهي. ده الشغل المظبوط، تمام. ودي دي الشاشة اللي كنا راكبناها قبل كده، شاشة 9 بوصة. ومعانا صاحب العربية صحة جميلة. الله يخليك يعني يا عم حمادة، تعبناك معانا، ده انت من امبارح مبيت والله. ايه رايك في الاختراع اللي عملناه ورا في الكاميرا لا ده؟ بصراحة هي حاجة جامدة، حتى تظبيط الكاميرا كانت كويسة قوي. مبروك عليك. الله يبارك فيك بصراحة وتسلم ايديك يعني. حبيبي يا باشا، تعبناك معانا. تحت امرك. ودي كانت الكاميرا مع الشاشة ال9 بوصة في رينو 2009. وادي الكاميرا اهي بعد ما ركبت. رينو 2009 عملنا فيها تعديل الشاشة مع الكاميرا في الباب ورا زي ما انت شفتوا. كان معكم حمادة DJ.